زلزال في مولودية الجزائر قبل مواجهة شبيبة القبائل. مكوينة يختفي تماما بعد خسارة مولودية وهران، ولا أي تصريح ولا تعليق. هل شبيبة القبائل أمام فرصة ذهبية؟ لكن الأخطر أن الكواليس داخل مولودية الجزائر مشتعلة قبل كلاسيكو شبيبة القبائل. تغييرات كبيرة منتظرة في تشكيلة مولودية الجزائر، وجمهور مولودية الجزائر يتساءل: هل مكوينة فقد السيطرة على التشكيلة، أم أنه يحضر مفاجأة كبيرة ضد شبيبة القبائل؟ تابع معنا الفيديو للنهاية لمعرفة التفاصيل. كما يعلم الجميع، الصدمة الكبيرة لمولودية الجزائر كانت بعد خسارة مباراة مولودية وهران، خسارة في الدقائق الأخيرة وهدف عكسي من طرف المدافع عبد اللاوي ضد مرماه زادت الضغط على الفريق بشكل رهيب. لكن المفاجأة الكبيرة لم تكن في النتيجة وفقط، ولكنها حدثت في تصرف مكوينة مدرب مولودية الجزائر. اختفى تماما بعد المباراة، لا مؤتمر صحفي ولا تصريحات ولا حتى تبريرات للجماهير. وهنا بدأت التساؤلات: هل هذا صمت تكتيكي أم بداية أزمة داخل فريق مولودية الجزائر، خاصة وأن هذا الشيء جاء في توقيت حساس جدا بعد إقصاء من دوري أبطال إفريقيا وخسارة جديدة في دوري المحترفين. الجماهير بدورها كانت تنتظر توضيحات، لكن الذي حدث هو العكس تماما. البعض فسرها على أنها تصرف ذكي من مكوينة الذي أراد أن يبعد الضغط عن نفسه وعن اللاعبين وعن الفريق ككل ويهدئ الأوضاع، لكن البعض الآخر رآها من جانب آخر هروب واضح من المسؤولية. وهنا النقطة المهمة: الصمت في كرة القدم أحيانا يكون أخطر من الكلام، لأنه يفتح باب الشكوك ويجعل الجماهير تتخيل الأسوأ. لكن من جانب آخر، إذا كان صمت مكوين أثار الجدل، فالتغييرات القادمة في تشكيلة مولودية الجزائر قبل مواجهة شبيبة القبائل ممكن أن تكون أخطر بكثير، لأن كل الأنظار سوف تكون مصوبة نحو دفاع مولودية الجزائر بعد الأخطاء الكثيرة، خاصة الهدف العكسي في الدقائق الأخيرة والضغط الكبير على المدافع عبد اللاوي. بدأ اسم جديد يفرض نفسه وبقوة: عبد القادر منزلة. اللاعب قدم مستويات مقبولة في الدقائق التي شارك فيها، وأعطى إشارات إيجابية جدا: قوة في الالتحامات وتمركز جيد وخروج نظيف بالكرة. وفي المقابل، القائد عبد اللاوي يمر بفترة صعبة نفسيا وفنيا. وهنا السؤال الكبير: هل مكوينة يغامر ويغير في كلاسيكو شبيبة القبائل؟ لأن التغيير في المباريات الكبيرة سلاح ذو حدين، قد يكون حلا لإنقاذ الدفاع أو مخاطرة كبيرة في مباراة حساسة ومهمة جدا. لكن المؤكد أن مكانه كأساس في قلب دفاع مولودية الجزائر لم يعد مضمونا. وبالحديث عن كلاسيكو مولودية الجزائر ضد شبيبة القبائل، هي مباراة لا تحتاج لأي تعريفات، سيحتضنها ملعب علي لابوينت ضمن الجولة 21 من دوري المحترفين الجزائري. لكن هذه المرة الظروف مختلفة تماما. مولودية الجزائر تحت ضغط رهيب، ضغط النتائج وضغط الجماهير، وشبيبة القبائل تبحث عن العودة والاستفاقة، وهي الأخرى تعاني من ضغطها الجماهير ومن ضغطها النتائج. يعني أن هذه المباراة سوف تكون حربا تكتيكية ونفسية بين مدربين كبيرين. من جهته مكوينة يريد تصحيح الأخطاء وإرجاع الثقة للاعبين والجماهير وإيجاد حلول هجومية، لأن الفريق يعاني هجوما بشكل واضح. من جانب آخر، المدرب جوزيف زيمباور مدرب شبيبة القبائل يريد إرضاء الجماهير وتحقيق نتائج إيجابية، خاصة بعد التعادل الأخير أمام ترجي مستغالم. أما من جانب آخر، فأي مدرب سواء مكوينة أو جوزيف زيمباور إذا خسر المباراة فأزمته سوف تكبر بكثير وتتعقد داخل الفريق. أما إذا تحقق الفوز فسوف يتغير كل شيء، لأن هذه المباراة سوف تحدد مصير الموسم بنسبة كبيرة. وقبل انطلاق كلاسيكو مولودية الجزائر ضد شبيبة القبائل، زادت الأخبار سخونة، حيث تم تعيين الحكم لحلو بن براهم لإدارة المباراة القوية. لكن الأهم من ذلك هو العقوبات التي سلطتها لجنة الانضباط: غرامة كبيرة على مكوينة بسبب غيابه عن المؤتمر الصحفي، وغرامة على اللاعبين، وإنذار أخير للمدرب. يعني باختصار، أي خطأ جديد ممكن يكلف الفريق كثيرا وكثير، وهذا يزيد الضغط أكثر وأكثر قبل المباراة. وفي أخبار مفرحة لفريق مولودية الجزائر، شركة أوريدو الجزائرية قدمت دعم المالي للفريق في لفتة طيبة من أجل تحفيز اللاعبين ورفع من معنوياتهم، وكذلك دعم الاستقرار الإداري لفريق مولودية الجزائر، وكذلك ربما هي رسالة ثقة في الفريق. هذا التحفيز ممكن يعطي دفعة قوية ومعنوية كبيرة لفريق مولودية الجزائر ولاعبيه. إذا مباراة مولودية الجزائر أمام شبيبة القبائل، الفوز على شبيبة القبائل يعني العودة بقوة، والانهزام أمام شبيبة القبائل يعني الدخول في أزمة حقيقية، وكل الأنظار سوف تكون على
والمدرب موكوينا؟ هل ينجح في الرد أم تستغل شبيبة القبائل ومدربها جوزيف زيمباور الوضع؟ كانت هذه مجمل أخبار مولودية الجزائر وشبيبة القبائل اليوم. وفي سؤال موجه للجماهير: هل المدرب موكوينا ملزم بتغيير التشكيلة في مباراة شبيبة القبائل؟ شاركونا آراءكم في التعليقات، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم جديد مولودية الجزائر وشبيبة القبائل في الدوري الجزائري.